اللي يدور على المنصة يحط مضيف ويعزم الشلة لجل يضمن قعد. هي مرة البيها يصعد مهرجان وسوقه فوق من النجم تلقاه صعد. نسمع هواية قصايد ماسخات وصاحب الصورة الحقيقية ابتعد. شاف صارت مهزلة وضاع الأصيل، الشاعر المعروف من جوهم شرد. اللي يدور على المنصة يحط مضيف ويعزم الشلة لجل يضمن قعد. هي مرة البيها يصعد مهرجان وسوقه فوق من النجم تلقاه صعد. نسمع هواية قصايد ماسخات وصاحب الصورة الحقيقية ابتعد. شاف صارت مهزلة وضاع الأصيل، الشاعر المعروف من جوهم شرد. كان هن الشاعر يسموه طبيب، عالجرح ينزل إذا سولف شهد. هسه تاهت كل من يجرب هواه، ياهو حافظ كل مصار الغير ند. ذوبوا طعم القصايد بالميوع، صورة شعرية بعد ماكو أبد. أنا ما أعني جميع الشعراء، ذولا كتبوها القصايد بالمهد. أقصد بهذا الحكي كل الذيول تدون اسمه بواسطة ورشوة ووعد. أقصد الما عنده ذمة ولا ضمير، هيج يمشي بين هدوم وجسد. أقصد بالمجتمع للطاغي بوق، يوهم بنفسه ويظن بالساعة حسد. أنا أدور على المشاعر والكلام، وبالقصايد للسوالف كون رد. وأنا ربيت القصيدة من المهاد، أنا صاير للشعر هاليوم جد. لا أدور عندي كومة معجبين، ولا أدور شهرة ما دنيت خد. المنصة ودعتك ما تعني شي، لا تحط بين اللي يسمعك وانت سد. سولف احساسك ترى اللي يسمع غميج، وهاي دنيا تجزر بيها وبيها مد. هاي دنيا تجزر بيها وبيها مد.